السلام عليكم ومرحبا بكم sur ma chaîne، وان شاء الله تكونوا كامل لاباس. اليوم راني حن partager معكم la recette تاع هاد ال flan ب les fruits، يجي بزاف هايل وبنين et surtout ساهل باش نوجده. تبعوا معايا la vidéo حتى la fin تشوفوا كيفاش انا رايحة نديرو. حكمت la casserole تاعي ودرت عليها نص لتر تاع الحليب وزدت معاها deux paquets تاع flan vanille. انا درت le goût vanille وانتوما تقدروا ديروا goût fraise، caramel، choco، يعني le goût اللي يعجبكم، حتى citron تاني تيجي بنين. انا كيما قلت لكم درت نص لتر تاع الحليب مع deux paquets تاع flan vanille، زدت معاهم مغرفه تاع la maïzena، وزدت تانيت معاهم l'extrait تاع vanille وخلطتهم هكذا بارد في بارد. من بعد حطيتهم فوق النار وقعدت نخلط مليح حتى نعقد معايا هاد le flan ونحيته من النار. هاوليك ال flan تاعي انا juste ما شفتو بدا يتقال نحيته من النار، ما تخلوهش يطول بزاف. وهنايا جبت هاد les moules، les mini moules اللي نخدم بهم الكيك. انا خدمت بهاد les moules صغار، و sinon نتوما الا ما كانوش عندكم تقدروا ديروا هادوك les moules، هذاك ال moule الكبير. ستفت هكذا les fruits تاوعي كامل من الفوق، تقدروا ديروا بهاد les fruits اللي يتباعوا في les boîtes، ولا ديروا la fraise تقطعوها كامل صغير وتحطوها برك، بدلوا ال goût تاع ال flan ديروه ال goût تاع la fraise. Voilà حطيتو هكذايا، حطيت هكذا les fruits تاوعي. من بعد جبت ال flan فرغته من الفوق، وزدت حطيت عليه البسكوي او رايح يمدلو goût بزاف هايل وبنين. كيما شفتوا معايا كي كملت فرغت كامل ال flan تاعي هكذايا في les moules، نجوز نحطو يبرد مليح واحد السويعه هكذاك، من بعد نكمل la recette ديالي. كي برد معايا ال flan نجوز ن démouler هكذايا، نجوز عليه هكذا الموس كامل في les côtés ونحيه فوق طبسي، ولا نروحوا له غير بالعقل ورايح يتنحى معكم facilement. الوصفة تاع اليوم راهي واجدة اللي هي flan vanille ب les fruits، يجي بزاف هايل وبنين et surtout ساهل باش نوجده. كيما شفتوا la vidéo بزاف قصيرة ترمو ما فيهش خدمة وما فيهش بزاف détails باش ديروه. هاد الوصفة هايلة وتوالم من رمضان توجدوها la famille تاعكم وياكلوها بالصحة والهنا. Voilà les fruits هادوما تقدروا تبدلوهم، ديروا تشينا ولا la fraise. الا درتوها بالتشينا بدلوا برك le goût تاع ال flan ديروه citron، ولا درتوها ب la fraise تاني تبدلوا ال goût تاع ال flan ديروه ب la fraise. Voilà شوفوا كيفاش درت la décoration، حاجة سهلة وبنينه وبزاف هايلة وتوجد بالخف. ان شاء الله تعجبكم الوصفة هذه وتجربوها وتمدوا لي رايكم في les commentaires. ودوكا بقى لي غير نقول لكم تبقاو على خير، تهلاو في روحتكم، يلا prochaine.